في محفل الصفان ربع المقادم ربع لهم في كسب الأمجاد قالة أهل الكرم يوم السنين المعادم لهم مع أهل الجود منزل وطالة. يلا هي هذه الأمة إبراهيم يا مرسل على الرسول الرسالة يا مرسل في ساعة فيها عبادك مكاذب كل ريال.
بمحفل الصفر ربع مقادم ربع لهم بكسب الامجاد قاله ربع لهم بكسب الامجاد قاله اهل الكرم يوم السنين المعادم لهم مع اهل الجود منزل وطاله لهم مع اهل الجود منزل وطاله وانا افتخر بهم علي الملازم اسمي لهم اسمي ذا جام جاله اسمي لهم اسمي ذا جام جاله بهم يلقى المدح ما هو بترمي يا من رديت اكسر عن المحباله يا من رديت اكسر عن المحباله قدمت موجز عن هالطيب تقدم موجز خبر يكفي عن بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في حفل زواج ابننا سعد بن نقن صيف الغنامي، وخير ما نبدأ به آيات من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعكم القارئ سعد بن غنام الغنامي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وعنابا وكواعب ترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. والآن مع قصيدة ترحيبية للشاعر صالح بن عبد الله الغنامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مسا الجميع بالخير. مرحبا ومسهلا في محل النصفان في محل الغنانيم. الله يحيي الجميع. يا الله يا هادي الملة إبراهيم، يا مرسل على الرسول الرسالة، يا رب عبد يستجيرك اليظيم عفوك يا دارت علىنا المحالة. في ساعة فيها عبادك مكاظيم، كل يحاسب عند ذنوبه الحالة. والثانية يا مرحبا بالمعازيم، لو ان قدمي راعي الحفل قاله، حياكم الله في محل الغنانين، هل العلوم والطايله والشكاله، في محفل النصفان ربع مقاديم، ربع لهم في كسب الامجاد طاله، اهل الكرم يوم السنين المعاديم، الهم مع اهل الجود منزل وقاله، وانا افتخر فيهم علي الملازيم، اسمني نوم السنين يا جام مجاله، فيهم يليق المدح ما هو ترهيم. يوم رديت أقصر عن المحبالة قدمت موجز عن هالطيب تقديم موجز خبر مالي ومال الأطالة واللي بعدها قبل عكس المفاهيم وقدام يدرج هالمصور بلالة عسى سعد يسعد بفرحه وتنعيم وعسى السعادة طول الأيام فاله يفرح بشوفتكم حفاوة وتكريم ومن بعدها يفرح بشوفة عياله يفرح بشوفتكم حفاوة وتكريم ومن بعدها يفرح بشوفة عياله سلامة. صح لسانك. والآن مع قصيدة للشاعر طراد ضميان الجدع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. مبروك يا سعد.
نشامزنا القصيد والأحبر وهل ودانه برقه لا نشامزنا القصيد وهل ودانه برقه لاح على بيد لها حول السنة ما هل ما طرها مزون الشعر يسبق برقها ربانها طفاح تدن رعودها وبروقها يجهر توهجرها مقادمها تلفت في تواليها تقول أرواح تبى الممشى وتردعها الهبوب اللي تنازرها حقيقة والكلام الجازل في وقت اللزوم سلاح خصوصاً في مواقيف الرجال وفي مفاخرها وأنا الليلة وقفت بوقفة بحفلة ربوعي وأنا مرتاح جهودي في لزومك يا سعد ماني بذاخرها وأنا الليلة وقفت بحفلة ربوعي وأنا مرتاح جهودي في لزومك يا سعد ماني بذاخرها أعرف الواجب اللزام وهجوسي ما يبشحاح سابتني على جزر الفرايد قبل أدورها بيوت ينتشي منها المكان وعطرها فواح تسر أصحاب ذوق الشعر وتجمل مصخرها من أجل العزوة اللي زندهم فالواجبة قداح مآثرهم جميلة فول الأيام وآخرها غناني من على كسب المراجل لابسين وشاح مكاسبهم من الأمجاد ما يضعف موشرها ومسيرة ربعنا النصفان دايم نورها وضاح مطانيخ انت سلسل طيبها من روسة كابرها هل بيوت الكرم وأهل الصخاع الدر والمياح وهذا نهج الرجال اللي سليمات سرايرها أقول الصدق من صاف المشاعر والقلوب صحاح علشان المقامات العزيزة ما نصغرها وابو فالح تطيح اسهم كثيرة واسهمه ما طاح له قدر ومعزة تعجز بيوتي تصورها رفيد الطيب والقلب السليم وكاسب الأمداح عزيز الصمت ساعة تطلد الفقرة حناجرها وطرات الرجل مثل الحر للعليا قوي جناح يعيش بعز وعلوم الضعافة ما يعبرها وطرات الرجل مثل الحر للعليا قوي جناح يعيش بعز وعلوم الضعافة ما يعبرها ياجتها العلوم الطيبة بالطيب دم فاح ولياجتها الهزيلة حط رجل فوق صابرها ياجتها العلوم الطيبة بالطيب دم فاح ولياجتها الهزيلة حط رجل فوق صابرها تحياتي عدد مطب في وسط البحر سباح الكل أهل الوفا والطيب غايبها وحاضرها سلامتكم صح لسانك وبيض الله وجهك والآن مع قصيدة للشاعر خالد بن عبد الله الحيدري الله يمسيكم بالخير جميعا في البداية أبارك للأخ سعد وأتمنى له حياة سعيدة ألا يا معشر الشعار قبل خاطب الجمهور حضرت هيبة حروف القصيد تسابق أقدامي دعاني موقف الواجب وجيت أقدم الميسور وكتبت اسمي وعنواني على كف الوفا السامي وأنا لو غبت قالوا غاب وعيون الملامة عور وأنا وش عاد عذري من شباي وشبحة حزامي دعاني من لها التقدير في وجه الزمن محفور أبو فالح أبو فالح نوم سكر الغنامي دعاني من لها التقدير في وجه الزمن محفور أبو فالح أبو فالح نوم سكر الغنامي كريم الكف راع المده الجزلة حكيم الشور كريم الكف راع المده الجزلة حكيم الشور حفيد اللي كرم يمناه حطم كل الأرقامي سليل العزوة اللي جالها وقت المواقف دور هذا العلم الصحيح وصفحة التاريخ قدامي سليل العزوة اللي جالها وقت المواقف دور هذا العلم الصحيح وصفحة التاريخ قدامي اللي لجت عزاويهم تغير في الأمور أمور حزام الضيق والفزعات قبل المحمل الشامي ملاذ اللي حداها الوقت يوم أن الرصاص يثور ملاذ اللي حداها الوقت يوم أن الرصاص يثور ليطار الجدال وشرهة البندق على الرامي وأنا في مدحة أهل الطيب وأهل المكرمة معذور فعايلهم تنومسني سطر من ماضى الأيامي بدون قصور في السامع وفي الحاضر بدون قصور
وأنا مبخص حقوق الناس من صلى ومن صامي، ولا يا مرحبا ترحيب ما يبدي شعاع النور، وعدد ما فاح ريح العود مع ذا الانسامي، وعدد ما غنت طيور الرضا في الوادي المنطور، وعدد ما صافحت يمنى الكريم كفوفة الأكرامي، أقدمها لمن شرف مقام المحفل المعمور. رضاكم عندنا واجب وطرف الليل ما نامي، رضاكم عندنا واجب وطرف الليل ما نامي. أسريها على هجس القصيد وللقصيد شعور، حضن سبابتي رغبت يراع الحبر وبهامي، لقيت ان السطور الاولى باقي وراها سطور، لقيت ان السطور الاولى باقي وراها سطور. تعدتك الملامه ايه يا فكري والهامي، ليا جال الغلا دافع نبت وسط السطور سطور، وغلا النصفان يملكني قبل ما تكتب اقلامي. ليا جال الغلا دافع نبت وسط صدور صدور، وغلا النصفان يملكني قبل ما تكتب أقلامي. عسى ليلك سعد وانت سعد والمقبلات سرور، وعسى الله ما يخيب من رجا تحقيق الأحلامي. يقولون العرب تلقى على كور صقور صقور، تنوم ساعة الهدة جناح مخلب دامي. وانا شاعر وميز خطوتي، وأنا شاعر وميز خطوتي وابعد عن المحذور، ولا يمكن أغيب وموقفي ملزوم محتوم والزامي. وأنا شاعر وميز خطوتي وابعد عن المحذور، ولا يمكن أغيب وموقفي محتوم والزامي. إذن عذرا على التقصير والتصفيق للجمهور، نثرت من العطاء ما يروي الجيعان والضامي. سلام. صح لسانك وبيض الله وجهك. والآن مع قصيدة للشاعر عبد الرحمن بن جزيل القاطي. مسيكم الله بالخير. قمنا لدعوة من دعانا ملبين، والحمد لله ما شينا ردعنا، وما يلزم الرفقة على الرأس والعين، والعذر لا ما ضرنا ما نفعنا، هذه ما فيها عندنا واحد اثنين، متى نبي نفزع اليوم فزعنا، نبي نكون من أول اللي مهنين ونقدم من وجه السعد ما استطعنا. طشت تراحيب الغنانيم في حين، وروت مسامعنا عقب ما هزعنا، هذا بترحيبه طلعنا ببيتين، وهذا نباه يعيدها لا طلعنا، وهذا نبيه يعيدها لا طلعنا. يا المدح والله ما أدري نجيك من وين، بنبين اللي في الخواطر وضعنا، في حلة اللي المكارم عناوين وللطيب، واللي يشمل الطيب معنا، أنت ترثت من اللي فعلهم ببو حدين، أنتم سمعتوا به مثل ما سمعنا، يوم أكثر أيام الأسابيع أكاوين على أعدائهم ضيقوا متسعنا، فوق المهارة يلاعبون أم روحين على أعدائهم ضيقوا متسعنا، يوم الأصايل تحت طوع الأصيلين ومن الجهل فالجاهلية شبعنا، وأنا من اللي دونهم مستميتين ومن شق واحد كل أبونا رضعنا، دروعهم الحين في العسر واللين ومبطي يا منا المبطي رجعنا، عند الحماية لا اعتلى الصوت عجلين، اتلى العهد بعقولنا لا اندفعنا، ما نركع الا بركوع المصلين، ولولا مخافة ربنا ما ركعنا، وام الكباير دور رثم العرانين، يزداد معدافع ولعها ولعنا، تحت اسمنا في صفحة صدر الامجاد خطين، والطيب يحسب سعة من سلعنا، من زودنا يوم الدحام المعادين، كم ديرة في طرش اهلها طمعنا، وفي حكم خنوره تحت رايه الدين، عما لمن بمر الولي واجتمعنا، ولمن نعمه لكن الطيب يبين، وحنا مع اللي يطيبهم شاع شعنا، قد ارتكينا في صدور الدواوين وصبوا لنا من الدلال وقدعنا، ولا لو ان الوضع الاول لها الحين ما شفت احد يمشي على ارض معنا. وسلامتكم. صح لسانك وبيض الله وجهك. والان مع قصيده للشاعر سلطان الحويقي. الله يمسيكم بالخير وبارك لسعد. يا راكب اللي يسرعف بالمسافات من خانة الألف ولا الخمسمية، جيب عريض الرفارف
والكفارات قطاع سود الخطوط السرمدية صفق الهوى في جنوبه والمرايات سوات صفق الرياح الموسمية من سرعته ما تلاحيه الرادارات والأجهزة والدرابيل الذكية حتى لو أنه يعلق 10 لوحات برقومها والحروف الأبجدية تقول بين الكواكب والمجرات يسبح سوات النجوم النيزكية سواقه يقدر الشرهها الياجات ويشوش راسه وتغشاها الحمية ما يعترف في الحزام وفالمنات الموت واحد الياجات المنية ولا يقضب بريك من قد حل فلاشات كأنه يسابق رصاص البندقية من صاها ذخر المواقف والمهمات واللابها النادرة والصيرمية ربع اليا ركبة وظهور الأصيلات يوم الظفر في الحروب الجاهلية على المطانيخ يبتون العفيفات ليقبلوا برماح التغلبية يجندلون الأكابر والبشوات ومدهش القوم وشيوخ السرية على المطانيخ يبتون العفيفات ليقبلوا برماح التغلبية يجندلون الأكابر والبشوات ومدهش القوم وشيوخ السرية وقدم المقابيل يحدون الحدايات ويكوسرون الحونة السامرية تقطر محاديبهم من فوق الأموات دم يعل الفيود الجرهدية تقطر محاديبهم من فوق الأموات دم يعل الفجوج الجرهدية ويطرخ علمهم على الشم المنيفات ما فوق هل البروق العقربية عيال غنام وعيال البطولات وعيال مجد العصور الأولية عيال غنام وعيال البطولات وعيال مجد العصور الأولية مجد فروعه على حد السماوات عن أكثر الناس حاجة الأفضلية ما غيرت الثقافة والحضارات ارسم نطويك في نجد العذية ما غيرت الثقافة والحضارات ارسم نطويك في نجد العذية قبيلتن فعلها وسط الروايات اللي قريت تزيد المعنوية هثقل من النير وجبال السروات ذوي عطية مدغيش العطية ما يتعب كفوفهم صرف الجنيهات لبان فرق الكفوف الحاتمية ما يتعب كفوفهم صرف الجنيهات لبان فرق الكفوف الحاتمية ومن أعرق أهل الفصايل والسلالات وزكى عروق الأصول اليعربية يا أبو نقى العذر لو موفن الأبيات الشاعر أحيان ضد الشاعرية لو يكبر الحجم وتزود المقاسات يطيح لصار ماله قابلية عقوبة الشعر من شعر الزواجات ماني بوي البيوت النخبوية بس المهم تلبية كل الدعوات بالخاطر السمح والنفس الرضية لشفتك تشرف صدور المنصات أشوف عيد مثل عيد أضحية يفخر بك البشت في قصر الضيافات ويعانق العود كيف الشاذلية وحنا على راسك نزف البركات وأفراحنا والتهاني والتحية وسلامك صح لسانك وبيض الله وجهك. والآن مع قصيدة للشاعر ناجي بن مرزوق المضيبري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير، مبروك يا سعد. لبيت دعوة من دعاني صاحب الوجه السفر رعى العلوم الغانمة علم الوفا يستاهله رعى الكرم والطيب والنماس وبعد النظر رعى الكلام الزين والتقدير دون مجاملة تدرون من هو يا هلا الوقفات علم مختصر تراه فالح راعي الوقفات ما حد يجهله أبو نقى شاعر من الشعار ينحت من صخر البيت هذا ينقضه والبيت هذا يبتله ومبروك حفلك يا سعد ندعي لك بطول العمر يا ابن الكريم اللي بفعل الطيب عالي منزله
من ساس قوم بالفعايل وصلوا لسطح القمر اعتيب الليل رجال بالفعايل مملة أقولها وانا من أهل الفعل ورجال السطر من لابت فيها العلوم الغانمة والمرجلة ربعي سلا يلعب سدرعي كأنها موج البحر عليكم زوج أقولها وأنا من أهل الفعل ورجال السطر من لابت فيها العلوم الغانمة والمرجلة ربعي سلا يلعب سدرعي كأنهم موج البحر وليصفك موج البحر كل يبي والدعالة من دون قصر فالقبائل كلهم موت حمر كل بفعل الطيب يفعل ما ضمن منزله واختامها صلاتي ربي عديها مال المطر على الرسول اللي لكل الناس ربي مرسله سلامتكم عليك صح لسانك بيض الله وجهك وفي ختام حفلنا هذا نشكر الشعار على ما قدموا لنا من قصائد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته في محفل الصفان ربع المقادم ربع لهم في كسب الأمجاد قاله أهل الكرم يوم السنين المعادم لهم مع أهل الجود منزل وطالة يلا
شكرا.